السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحه جيده. انا صافا الحمد لله. راني مريضه شويه بلا قريب، ما عليكم غير تدعوا لي بالشفاء. وش نقول لكم البنات، ان شاء الله يشافي كل مريض ويعافي كل مريض. فيما يخص وصفتنا اليوم كان بغرير وسهل وماهل وما يشدش اليد، سورتو كي يكون عندك ضيف على غفله ديريه وعينك مغمضين. ما عليك غير تبعي طريقه التحضير ونبداو على بركه الله. فيما يخص المقادير نحتاج 2 كيسان سميد يكون رطب، أي نوعية متوفرة عندك، كاس فرينة، ملعقة كبيرة سكر، وملعقة كبيرة خميرة الخبز، ونحتاج ملعقة صغيرة ملح، ونحتاج 3 كيسان ونصف ماء يكون دافي، ما يكونش يغلي وما يكونش بارد، لازم يكون دافي. في إناء نضع السميد. انا درت السميد تاع الميزان يا البنات، ماشي شرط تكون عندك نوعيه رفيعه، مش عارفه انا يا سيم ولا. انا درت تاع الميزان وجاني روعه. ما عليك غير تبعي الطريقه وان شاء الله ينجح لك. نضيفوا ملعقه السكر والخميره. ما ديريش الملح باسكو مش الملح ماشي دروك، تتخلطي هذو جيدا وضيفي لهم الملعقه صغيره تاع الملح. هنايا عبرت بهذا الكاس تاع 220 مليلتر، درت 3 كيسان ونصف ماء يكون دافي. الشاطئ تاعو يكون دافي يا البنات، ما يكون حامي ما يكون بارد، يكون دافي باه ينجح لكم، باه تنجح لكم لاغوسات. والسر الثاني يا البنات هو الباتر، نو لو بغا ميكسر، تستعملي لو بغا ميكسر، تخلطي جيدا لمدة 6 دقائق. هذا هو الاسيوس تاع البغرير تاعنا باه ينجح لك. وتخليه يرتاح لمدة 15 دقيقة. وانتي بلا ما هذيك من يكونوا عندك ضياف راكي مجمعة معاهم ضياف، ما تخليهمش ايا كي تريحي معاهم وتحكي معاهم وتشيخي معاهم وكاع. ولي البغرير تاعك ديري المقله اللي كديتها سبيسيال تاع البغرير ولي بانكيك وكاع، اللي ما تكونش تلصق من الاحسن. ديريها تحمى ودهني عليها الزيت ولا دهان اي حاجه اللي متوفره عندك ديريها. وديري انايا درت بالكابشه باه تطيح لك باه يطيح لك البغرير تاعك متساوي. ديري كابشه واستعمليها وحطي البغرير تاعك في المقلاة. في ما شاء الله كي يولي يتقبلك ما شاء الله يجيك روعه وخفيف. ما عليكم غير البنات غير تجربوه. كوني طيبي خلي النار قويه باه يتقبلك بالخف. ما شاء الله بعد ما طيبتهم وجا خفيف وهايل. عليكم غير تجربوه وتقولوا لي كيفاش جاكم. انا نخليكم يا البنات.